السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة يا رب. اليوم جيت نقدم معكم هاد ميريندينا، كتجي غزاله ورائعة وغير بيضة وحده كتعطيك 14 حبه ديال ميريندينا او les morceaux ديال الكيك، كيجيو غزالين ذوبان في الفم. بقاو معايا المقادير والطريقة ديال التحضير وفرجه ممتعة. عندي في المكونات واحد البيضة تكون بحرارة المطبخ وتكون كبيرة، كاس ديال السكر وواحد sachet ديال ال vanille. غادي نخلط هاد المكونات مزيان حتى كتذوب داك السنيده ويبيض الخليط غير بيدينا. شوف كي ولا القوام ديالو. من بعد كنزيدو كاس الا ربع ديال الزيت، كنزيدو كنخلطو غير بشوية. حنا كنزيدو داك الكاس الا ربع ديال الزيت وحنا كنخلطو. من بعد غادي نزيد كاس ديال الحليب يكون عامر وكنخلط اي مكون زدتو كنخلطو. صافي بقاو لي النواشف. دابا غادي نشد الصفايه، غندير فيها كاس ديال الدقيق مع جوج خمارات من فئة 16 غرام. غادي نغربلهم ونخلط مزيان. عاد نزيد الكاس الثاني. المجموع ديال الدقيق هو جوج كيسان ديال الدقيق. ها هو الكاس الثاني كنغربلو حتى هو وكنخلط. غادي نخلطو مزيان حتى كيتجانسوا داك المكونات مزيان. وزدت هنا معلقه كبيرة ديال الخل، كنخلط مزيان بالفوي. صافي هذا هو القوام ديالو. هنا عندي اللاطه فيها 34 على 30 سنتيم. الفران راه سخن من قبل. كندخلو هاد الجينواز ديالنا الفران لمدة 15 دقيقة والعافية تكون مهيله دغيا كطيب. ملي كنخرجوها هانتوما تشوفوا الشكل ديالها كي داير، دغيا كطيب ما توفلوش عليها. ال maximum 15 دقيقة حتى 20 دقيقة. هنا من بعد ما طابت عفوا، غادي نقلبها في واحد الزيف يكون نقي ونغطيها حتى تبرد بشوية. منين تكونوا كتحيدوا داك الكاغيط حس هشيشه بزاف، كتجي رطبه هاد الجينواز هادي. هنا حيت الكاغيط وغادي نغطيها بالزيف يكون نقي، غنخليها حتى تبرد واحد ربع ساعة هكا. من بعد ما بردات صافي حيت داك الكاغيط غادي نقطع على الجوانب الا كانوا ناشفين، وغنقسمها على جوج، نقسمها على نصفين. هانتوما شوفوا النصف الاول غندهنوه بجوج معالق كبار ديال الشوكولاط ديال الدهن، واللي ما عندوش الشوكولاط ديال الدهن يدير 100 غرام ديال الشوكولاط المربعات مع واحد 4 كاس ديال الحليب، ويخلطوهم مزيان ويدهنوا بهم هاد الجينواز. انا كانت عندي متوفرة الشوكولاط ديال الدهن هو اللي درت ثمن جوج معالق كبار عامرين كفاوني. دابا غادي نرجع الجهة اللي خاوية، نرجع على هذه اللي فيها الشوكولاط ونقادها ونخليها على نغطيها ونخليها على جنب. ندخلها هنا. من بعد ما خليتها 15 دقيقة في الفريغو جبتها وكنقسمها عاوتاني لنصفين. درت 6 على 6، وفي هاد المرصوات الصغار درت 3، درتهم صغار ولكن واخا ما درت 3 ما جاوش صغار. جات هي ديك التقاضه ديال ميريندينا ديال 2 دراهم كتجي هي هذيك، عطاتني 14 قطعه من ميريندينا. شوفوا القوام ديالها كي كيجي خفيف وكيجي السمك ديالها زوين. هنا ذوبت الشوكولاط الكحل يلا ولا ماكاو، انا درت هنا ماكاو كيعجبني في المذاق. صافي كنبقى نغلفها بالشوكولاط مزيان وغنديرها في داك papier cuisson حتى نكملهم كاع كاملين ونتلاقى معاكم. من بعد ما غلفتهم كلهم بالشكلاط وخليتهم واحد 15 دقيقة في الثلاجة دغيا تماسك داك الشكلاط. هنايا دوبت داكشي اللي شاطلي من التغلاف ديال ميريندينا، زدت عليه واحد 3 ديال القطع ديال الشكلاط الابيض، دوبته مع بعضياتهم باش عطاني هذا اللون صافي. ودرتوه في بلاستيكه عادية، ولا الا عندكم القمع كديروا هاد الخطوط فحال ميريندينا او فحال جينوفا. شوفوا الشكل ديالها كي كيجي ما شاء الله. غنرجع عند الثلاجة حتى تمسك، حتى تبرد مزيان، عاد نخرجها معاكم. هنا كانت بردات، شوفوا كي كيجي الشكل ديالها، كانت بردات وكنت غادي نقدمها معكم في الطبسي كنقادها. شوفوا ما شاء الله كي كتجي غزاله هاد ميريندينا او جينوفا او سميوها كيما بغيتو نتوما، كتجي غزاله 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 رائعة. توجدوها لوليداتكم في هاد الوقيتات ديال المدرسة، يديوهم معاهم المدرسة، ما تشبعوش منهم الا درتوها. راها ساهله واقتصادية، فيهاش بزاف المكونات، ودغيا كتوجد كما قلت لكم. وشوفوا ما شاء الله كتعطي 14 قطعه، والسمك ديالهم تبارك الله كيجي كبير شوية، ما كيجيش داك ميريندينا صغيرة ديال الدرهم، لا هذه ديال 2 دراهم. هنا حليت معكم وحيده كي شوفوها كي كتجي من الداخل، جات رائعة رائعة رائعة، جات ذوبان وداك المذاق ديال الشكلاط جات غزاله. كنتمنى تجربوها حتى نتوم وتردوا عليا الخبر الا جربتوها، وما تنساونيش بالتعليق ديالكم وبالاشتراك واللايك، وكنتمنى يعجبكم هذا الفيديو. بسلام عليكم.